روحي بس. اي عافيه، قحقح. لا، ما عندي الترحيب استاذ، اخذتها بس رحبوا وياي، يلا شكرا. شو انت ترحيب عندك مع حرس جمهوري؟ ما هي ترحيب. كان خلني. يلا تصبر. رحب وياي بالفنان الشاب الموهوب الكوميدي فائز سنفور. مساء الخير فائز. حبيبي استاذ، اقول لك كل الشعب العراقي ان شاء الله رمضان كريم عليهم وعلى شعبنا اللطيف. انت شنو نيبالي؟ الشعب العراقي مو شعب. ايش فيك يا بتشغل يعني عيسى؟ ولك تعطي نيبالي؟ الشعب العراقي غير وشعبنا. شنو الموضوع؟ استاذ. يلا لك، ما اقدر اقاوم والله، وروح ابوك مستحيل اقاومك فاز. روح ندلل، خلينا نكمل. يلا. روح ندلل، خلينا نكمل. او روح مدلل ساكت لك، هو هذا اللي فيه. لا ابو عبد. يلا خلص كمل. يلا خلص هاي الحلقه، يلا. يلا. بروح ابوك كافي، يلا. مو يقول ان شاء الله الشعب العراقي بخير. يلا يلا كاظم، روح ابوك كاظم. استاذ ليث ماهر المخرج، كاظم. على راسي، اشرف. ها استاذ، اخذت الترحيب؟ يلا. الشعب العراقي بخير وشعبنا كانت شنو صومالي غير عراقي. روح ابوك كهرب ليسك فؤاد. وقعت الكحله مالتي. يلا يلا يلا. المسكاره. بس لا سالت الكحله. يلا. يلا. لا وروح مدلل ساكت بس، كون الله يصبرني. انا الله يصبرني. يحكوا هيك تفهم. انت تشلبت. تباوع علينا. لا ما باوع غير على الكاميرا. هو شفت شلون؟ يلا سعد. رمضان كريم. خلنا زينك. يلا لا خذ هذا، يلا. يلا استاذ، خذتها، رمضان كريم وهاي رحمه الوالدين. خذ هذا. يعني هسه هو الشعب العراقي محتاج رمضان كريم من فايز. يلا يلا اخوي يلا. هو صيامه ساعه واحده. يلا. يلا استاذ. انا طبعا لا كاف كاف كاف، كاف. رحبوا وياي بالضيف الاخر الفنان المطرب النجم عازف العود والممثل حاليا كاظم مدلل، ممثل الدمج، المخرج يقول ممثل دمج. طبعا رمضان كريم على كل الشعب العراقي وعلينا وعليكم، وعلى ان شاء الله عيد فطر مبارك ان شاء الله والامن والامان. وشكرا لك باسم، والله يوفقك بهذا برنامجك، وجمعتني باخوي وحبيب قلبي الكبير فائز سنفور. صيام مقبول علينا وعليكم ان شاء الله. طبعا اكو مواقف الي ويا فائز. إيه. اسمح لي مو هسه، مو راح- روح ابوك، لا راح اتطرق لها، راح موقف اتطرق قبل لا لها. انساه. okay. رحنا انا وياه نخيط بناطير، قال لي كاظم بنطلونك يخبل، كنا انا وياه بعمل مسرحي، فقلت له ياخذك الخياط وصاحبي وهذا، فرحنا انا لما شفت القماش حلو فصلت له بنطلون، هو اخذ شاف- قياساتي وهو هم اخذ قياساتي. شفيه وسوى فايش قال لي؟ بنطلون. قلت للخياط، قلت له اخوي شو وقت امر لك؟ قال استاذ كاظم فد اسبوع. فائز قال له وانا قال له كلك لفه وتعال. زينك خطير. والله وروح فاز انت امك ما حبلت بيك. شنو؟ طلعت بيها حبايه بيده حكتها وطلعت انت. برنامج وقعدت نكت انت هسه. بيك متوقف استاذ، متوقف؟ ماكو شيء. ايش بيك كاظم؟ جاي تصنف على الضيف شنو كاظم؟ يقول يلا، هو اصلا امه ما جابته هيك، امه عطست ونزل منه وقال جيب المقص خلينا نقص المسا. لا شقه ايش بيناتنا. اقول من اسلم علي دبوك. ايش بيك هذا؟ يلا يلا. راح استاذ. اشغلك وياي بالدشبول على السياره هيك. شنو قاعد يسوون؟ لا لا متوقفين، لا والله. استاذ كمل. ما تقلد عليك بس هو يقلد عليك. يلا. هو. يلا يلا. فاز اذا ينسجن ما ينسجن بسجن. بهاي مال الجريبيه. لا شرف. ومن يستشهد يلفونه بعلم مال بايسكل هذا. لا ومن يعرف غرفه اخشاب مالت شخاطه. ومن يتوفى ما يحطونه بتابوت، بتكه مال سجاير سبين. ما يشدوا. كافي. كنبت كنبت كنبت. قبل النجف. بابا بابا صورت الروح. كافي. يتلقاه بالصيبع. ابو صيبع يصير قوم دفنوه. يلا. يلا كمل. نكمل كمل. لك ما يلقى ينفشخ بيه. يلا. نكت علي يا اخي. يلا. ايش؟ واكو رواية ثانيه، امه من كانت جاهله بعد ما متزوجه، جاي تلعب بالشارع لقت غزاله غزيله، okay، حطتها بقلاص ربتها طلع فائز. فائز، لا فائز فائز. يلا لا نشاقه نشاقه. يلا. اليوم طالع كان قلم ابو المساحه. شنو كاظم؟ اكبر لوت والله. قدرتك عليه؟ ما قدرت على ماجد ياسين بالمسرح. كافي كافي. ابو ياسين. كافي كافي، تحياتنا لابو ياسين. طبعا عنده فد موهبة يقلد رقصه ابو ياسين. خلي ولد. بروح ابوك اجيت أستاذ فايز. الفن انت فدوى روح لك يلا. واحكي لك من الاخير استاذ. لا لا استاذ مو قبل خلاص. لا نصور. لا لا مو انا عندي، بس اسمحوا لي نبدي استاذ. يعني نبدي كافي كيف فاز. ايه. قاعدين. يلا حبايبي الحلوين، رجعنا وياكم وحلقه جديدة من برنامج نجوم رمضان. الضيفين ما يعرفون شنو سياسة البرنامج. سياسة البرنامج انه المشاهد يشوف وجه واحد للفنان، بس ما يعرف الوجه الاخر بالشارع، بالبيت، بالسياره، بالمطعم. فانا راح اسال كاظم مدلل عن فائز، واسال فائز عن كاظم فايز ما مدلل. عنده وجه اخر، ويحمد الله وعنده حصل له وجه. رجعنا وياكم حبايبي الحلوين وحلقه جديدة من برنامج نجوم رمضان. استاذ فائز، شنو رايك بالوجه الاخر الكاظم مدلل كممثل او كمطرب او بالشارع من كنتوا تلتقون سوا بالبيت، بالمطعم، بالكافتيريا، بالنادي، او تحكي لي بعدين انه هو ناجح بعمله او ما ناجح؟ الحقيقة استاذ كاظم يعني بالمسرح حلو، تمثيله حلو. لا، اول مرة كغناء هو كان. اي هو غناء بس، يعني انا احكي هسه بوجهه مو مال تمثيل، مال غناء حلو. صوته يعجبني يعني بحيث سمعت؟ سمعت بالمسرحيه وياي هو، صوته يموت يخبل، بس ما تمثيل يعني. بعده غير بعده. اي بعد يعني هو إيش قد بعد عمره؟ درجات. ما اعرف ايش قد عمره. هو المسرحية ويانا بهاي المسرحية اول مرة يلتقوا وياي بالمسرحيه هاي، بس غنى احسن من التمثيل. كمطرب. اي. يصلح ممثل؟ يعني صراحة يصلح لو ما يصلح، ماكو لو ابيض لو اسود، ماكو رمادي. يعني شيء؟ اي طبعا. لا. ما يصلح. زين اذا بمرور الايام جنبيتك يا حق الشبلي؟ لا. شوف شو صار عليه حق الشبلي. لا. وانت تقول انت لا، صراحة. لا لا فاز من ساعة شقيت وياك. لا، لا، لا. والكاميرا ما دايرة. وقف استاذ، وقف وقف. لا، لا، كاظم. شنو فاز؟ لا ليش تقاطع؟ لا، ليش تقاطع؟ هو ليش تقاطع؟ صدقني. معود صراحة. فاز يحمد الله وشكره، الله طال نعمه وهيك حجمه يجيبون مسرحية ممثل. ليش فاز؟ زين okay هسه قدامك استاذ باسم، خلينا نطلع وياك بالشارع. إيه؟ ونشوف لو انت لو اني. نركض؟ مو نركض، ايش عندنا مسابقة؟ شنو؟ نشوف لا يقصد نشوف الجمهور. الجمهور. جمهور الحمد لله وشكر الله، منطيني جمهور ومنطيك جمهور. جمهورك معروف وجمهوري معروف. شلون معروف؟ مثل ايش؟ انت جمهورك. جمهورك من يحلوا الروضة يشوفوك. انا وين ما اطلع. كاظم بدون تقليد رحمه الوالدين. لا، لا، انت خلص البرنامج اني. ما هسه ما بالقناة تطلع. انا اعترف، اخذت احنا ويا سفره، احنا ويا سفره الاربعين، والله حمدت الله وشكرته بالقران. نجم نجم نجم. بعد شنو؟ فائز فائز سنفور، احكيها للتاريخ قدام الله. نجم وخلص مجموعة من اكثر من موقف محرج. فائز وإله اجلال واحترام كبير، بس مو يقول لي ما تصلح، يكذب. هذه ما أدري يحكي وجهة لا، وجهة نظر. عندك لا، إيش قد عمرك؟ ياخذني على الصفحة يقول لك كاظم شنو؟ ايش قد عمرك الفني؟ بالله مو هسه عمرك. قبل خليه يحكي كاظم. قبل لا ندخل قال لي كاظم من طلعت الشغل اختلاف، وانت وين كنت واحنا وين صرنا يا فائز؟ اصبر اصبر. بس برخصتك، انت ايش قد عمرك الفني؟ يا ابو انا حتى اطلع بيان واشتغل بالمسرح. يعني بعد انت عمرك قلت 3 سنوات؟ بس هذا شنو؟ لا تكذب وتقول عندي جنسية، بعدك بيان. هي بيان هي ما لا يخالف. جديات جديات، عمرك الفني كم سنة صار لك بالفن؟ صار له وايد. يعني صار لك وايد. بال20 سنة. شنو مثلت وانت مقمط؟ اي والله اي والله بال20 سنة. قال يبالغ سبع. إنه فاز. شو ادري من شو تطلع بدعايات مال مميه مال حفاظات. يا استاذ هو 20 سنة عمرك. حتى من يعني يقول لك فايز لما ما يجينا يبالغ. لا، مو يبالغ. لا، لا، لا ما بالغ انا. هسه بدأ يتصور. بدي اروح لك، يعني انت جيت بهاي المسرحية هسه ويانا جديد، ها جيت ويانا جديد، هسه قمت تطبق لبك، صرت نجم. صرت نجم. صرت انا قبل لا اجي مسرحيتك كان صرت بعزيز الجبوري. صرت تحياتنا. لا. استاذ. ثلاثة قبل اني جاي وياي. ويا عنب. ايش قد عندك اعمال؟ ويا من؟ ويا ماجد على ياسين على راسي، ويا عبد الرحمن هذاك المرشدي على راسي. اليوم، هذاك اليوم. شنو ذاك اليوم؟ يعني انت ما محترف باستاذ ماجد لو على باستاذ عبد راسي، الرحمن؟ على راسي، ما ذاك محترف راسي. بالمسرح الوطني؟ كانت راس الوقت وصعدت عليه. ايش كم عمل عندك؟ ايش كم عمل عندك؟ جمع. ما له علاقة. لا تجاوبني. ما له علاقة. لا بروح مدلل والله جاوب. ما له علاقة. كم عمل عندك؟ مو قياس اخي مو قياس. عمي هذا الرجل يعني يابا مشتغل بقد عمرك والله. شو انت تدري ايش قد عمري؟ تدري ايش قد عمري فايز؟ استاذ نرجع. فايز، لا فايز. فدوه فدوه. فايز شنو كمل هاي؟ استاذ. اي استاذ. فايز شنو هاي؟ كافي كافي. شو اسوي لك بعد؟ شنو ايش قد عمرك؟ لا. رجعنا لكم حبايبي الحلوين وحلقه جديدة من برنامج نجوم رمضان، والنجم فائز سنفور راح يعطيني وجهه نظره بكاظم مدلل. شنو رايك بكاظم مدلل استاذ فائز؟ شو لك استاذ؟ يعني كاظم دلل مو قلت لك انا كبير بس ما يصلح ممثل. يعني شنو عنده هفوات لو اصلا ما يصلح لو اذا انطوه فرصة فرصتين المنتجين؟ إيه يعني دور بطولة. إيه يعني لما جايات هواي، يعني مسرحية اثنين ثلاثة اربعة يصعد بيها. بس مسرح ليش؟ دراما ما يقدر يشتغل؟ لا ما اعتقد. مشتغل دراما استاذ فاز؟ انا ايه. مشتغل. ايه. الله يرزقك ان شاء الله. اشتغلت اول على المعري اشتغلت. نعم. ويا نجوم اشتغلوا. شو السالفة شباب؟ سمعتوا؟ اخذت وجهه نظر فايز، اخذ كاظم؟ بس خليه يكمل، ما راسا اقطع عليه مال مسلسل ابو المعري. راح اسالك اقول لك اشتغلت دراما؟ من ناس استاذ. استاذ فايز اشتغلت دراما؟ طبعا ابو الاعلان المعري اشتغلت. مسلسل لو فيلم؟ لا مسلسل. يعني اشتغلت خلينا نجوم. كيه بالجامعة و هيك الكام. شنو كاظم؟ والله ما انا احب اضوجه لان ضوجني والله. مشتغل مسرح مشتغل دراما. طبعاً. عمرك الفني ايش قد؟ 10 15 سنة اكثر؟ يعني تقريبا هيك. اذا وجهه نظرك صحيحه. إيه. اسمحوا لي ان اوجه سؤالي للفنان كاظم دلل وبتعطيني وجهه نظرك بالفنان فائز سنفور. والله شكلك يعني وجهه نظر فائز، انا تفاجات وانصدمت به. هذا الرجل صاحب القلب الكبير زين وانسان طيب، فاجأني بوجهه نظره ويعني وانصدم وياي مجرد شقيت وياه، ويانا يوميا على المسرح العب بيه لعب شو ما يضوج. هاي بالمسرح. مسرح واحد. مسرح واحد اكو جمهور دافع 25,000 مسرح واحد. بطاقة يريد يعني يمتعوه. بالمسرح مركز استاذ بالمسرح شو تسوي؟ سوي العب طوبة. ما العب طوبة انا غير عندي مسرحية. اي بس هنا هنا ما يخالف، احنا طالعين ببرنامج فضائية. هو باسم فضائية. البغدادي انعرف، باسم انعرف بالضحكه، فائز انعرف بالضحكه، كاظم انعرف بالضحكه، طالعين الناس برمضان مو نطلعهم تقول لي ابو العلاء المعري. شنو يعني؟ لا لا. احنا نريد نضحك مشتغل العالم بقدي؟ ورا الفطور. انت مشتغل بقدي؟ اخ انا ما قايل لك مشتغل مقدي. لا شنو؟ ولا مستعطي. لا شنو؟ انا رجال اقول لك انا مو اقول لك انا مشتغل بقدك ولا اجيب نفسي واقارن نفسي بيك. قلت قبل كل شيء استاذ فائز استاذ استاذ استاذي. لا شنو؟ واعلم منك بيوم مقدم منك بسنة. لعد ليش انصدمت بوجهه نظري؟ جد ما عندي حساسات وانصدمت. لا كاظم ما في شيء. فايز يقول لي يقول لي انت مو يصلح هذا كلامه به هواي من لا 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 هو وجهه نظر، كل واحد وجهه نظره يا اخي. شنو يعني تكذب؟ استاذ كاظم كل واحد احنا متوقفين استاذ؟ كل واحد وجهه نظره. انا اقول لك يكذب. كل واحد وجهه نظره حبيبي. غلط نفسه هواي. بس عيب عيب. لا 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 بدوه لا لا بدوه اترجاك اترجاك. كل واحد وجهه نظره استاذ. طبعا. اي انا وجهه نظري انت تسحب مطرب يعني وليس يا اخي ابقى مطرب. ابقى جلبت. ها؟ اللبن شكو مطرب. انا مثلا منافسك اني يا اخي يعني بقدك بس اريد افتهمك يعني هذا الموضوع. انا الي قياساتي الي ادواري، وانت الله هاي منطيك اياها هاي النعمة، الك ادوار محددة. يعني انت بمسرح طلعت حرامي، مجرد ما تطلع الناس صوتك من ورا جايك بس عندي فوق 4 ساعات وارجع لك، من تطلع الناس تتفاجئ. انت مش حسبالهم ابن واحد من الممثلين. بعدين لا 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 فائز معروف، والدليل لا لا فدوه، والدليل جبناه ببرنامج نجوم رمضان. لا لا فدوه، لا تجاوز فدوه. ايه رجاء يعني هذا التجاوز مو حلو. شو تسوي يعني؟ شنو؟ شو تسوي؟ يعني مو اقول لك شو اسوي، بس اقول لك لا تتجاوز علي. صديقك. انت شو تسوي هسه اذا تجاوزت؟ انا متجاوز، اذا تعتبر هذا تجاوز شو تسوي؟ يعني اقلب الدنيا عليك والله. ليش هسه. تقلب؟ اقلب الدنيا. لا، ما سمع لي. لا فدوه. لا. ايش تقلب الدنيا؟ هنا شو لما تسوي؟ تروح احنا بالقناة ما لازم تحترم وضعيات- القناة. لا. تحترم ايش يعني القناة. تقلب شو تسوي؟ اقلب اطلع برا انا وياك هسه، والله انا وياك هسه نتحاسب برا، نتحاسب برا. كان لا، اوقف، لا صوت. تتغدى وادفع فلوسك. متوقفين؟ لا فدوه، اترجاك. لا رجاء لا تتجاوز، لا. رحمه لوالديك، اطلع برا نتحاسب انا وياك. احسبها علي. بس لا تقول لي ها قدوتك وهاي. لا، فنان، ها؟ أنت فنان غصباً عليه لا ولا- فدوه، لا رجاء. فنان غصبا عليه يرضى ولا ما يرضى. رجاء، اي مو البارحة جيتني وقاعد تحكي لي هاي مالتك. شايفك أنا. لا فدوه، لا تحكي لي فدوه، اترجاك. لا تتعور بقى. لا ما يخالف اتعور، اترجاك فدوه. يلا، يلا، لا تستفزني، رحم والديك. استفزك. قلها قدك وما شنو ومن ممثل طفل، صدق انت تحكي. كاظم. لا، لا، كاظم، شرح اذا ما قدام يعجبك أخوتي. اذا ما يعجبك والله هسه اطلع. كاظم. رجاء لا تتجاوز. شو فدوه. تسوي انت؟ شو تسوي؟ هسه يقول لاني والله هسه ماكو إيه؟ تليفون واحد، هسه اقلب الدنيا، هسه اجيب اخوتي كلهم واحد. لا فاز ما توصل. يجوب اخوتك؟ طبعا، لا شنو يتجاوز؟ ليش اخوتك يجوب؟ ها؟ ليش اخوتك يجوب؟ ها؟ ليش؟ يجون هسه اقلب الدنيا عليك. انت شو تمثل لاخوتك؟ شنو؟ انت داني. ايه؟ شو القضية كاظم؟ يعني خليك تحترم. تهيبة، خليك انت ليش ما تحترم يا اخي؟ يا خلفتني. احترم القناه، احترم. غير يحكي لي. لا تكمل برنامج. انت تقول والله ما كاظم. تطلع. لا، فدوة. والله هو يطلع. لا، فدوة. اذا ما يعجبك اطلع. هو ذاك اليوم يقول انا كبير فخذ، ما ادري شو يقول. انت مو تقول ذاك اليوم تقول انا كبير فخذ عند عمامي ما ادري. رحم والديك. اقعد فاز، اقعد استاذ ليث، اذا ما يعجبك كاظم انا ما اكمل. يعني شنو انت قاعد تبقنا من النساء؟ اذا ما يعجبك اطلع كاظم، انا عندي ضيوف اثنين هسه. صدق عود تحكي. اي والله يا اخي، احترم المقابل. يا يا اخي اخي. شنو؟ يعني لم يحترمني، لم يحترم القناة اللي دزت عليك، ولا قناته. لم يحترم هذا الكادر الخطير يعني التعبان. هذا كله موجود وقناة. هسه انت يعني هددتني باخوتك يا على عيني لا. على راسي. يا سبحان بس الله. انت ليش عود هيك؟ انت تدور مشاكل يعني وتشيك شدري على العالم، شدري تشيك على شدري. العالم، اريد اكمل انت تقول حلقتي. خابر. هسه انت دعوبك هسه شنو؟ انا هم كبير اخوتي، انا هم كبير اخوتي. استغفر الله. انت كبير اخوتك؟ استريح. طبعا. انت كبير اخوتك؟ طبعا، كل واحد عنده كبير اخوته وعنده الدنيا هسه منو كبير والعالم. اخوتك؟ انت كبير اخوتك؟ طبعا. ايش اسوي؟ اشوف اخوتك الصغار. اقول لك شنو شنو قاعد تسوي انت؟ شنو هاي الملاعب مال الجهاز؟ قاعد تسوي انت بيه؟ شنو هاي لا فدوة. لا. راح اطلع. قاعد تسوي. راح اطلع. دروح دروح دروح. عم بعد صيحتين تموت. لا فدوة، لا. لا تموت عندنا. لا رحمة على والديك، لا تحكي لا السالفة ولا هاي. ما رخصتك استاذ. لا، ما تسوي بعد سوي بالقاع. لا ما لا فدوة. انا طالع، انا طالع. الله، روح روح. واحتراماتي لاخوتك. لا فدوة. اخوتك ما يقبلون بتجاوزك علي. لا فدوة، مو تجاوز تجاوز على علي. اخوتك. ما تجاوز علي. تجاوز علي. تجاوز علي، ما اعرف. راح اطلع. الله وياك راح دروح. اطلع واشيلك من وسطك انا. استاذ الضيفه كملت مكياج. هاي خلت فيها. بمكان عادل امام. لا يابا، عادل امام رحمة والديك. بس منو عادل امام؟ يعني منو عادل امام؟ منو عادل امام؟ يا شنو؟ منو؟ هسه انت قاعد تسوي معك- تقولون اطلع. هسه انت كاظم تسوي ليش معك. تطلع؟ لا اذا عندك حكاية تحكي بوجهك تحكي وراي. انا ايش قلت؟ لا قلت عادل امام. كاظم ليش ما تحترم الناس؟ اتشرف انا اصير عادل امام. انت ليش صيح؟ انت ليش صيح؟ استغفر الله. اصيح ما مصيح عليك فاز، صيح على ما باسل. يخالف انت هسه. لا انت ما تقبل احكي على فاز، على باسل. ما يقبل طبعا. شلون مثل يعني؟ ما انا ما قبلت تحكي علي، انا ما اقبل. يا اخي. انا ما حاكي عليه، قاعد اشقى وياه. انت تعرف شنو علاقتي شنو فيه؟ تنمطل خلينا نشوف شنو اخوتك. شنو اخوان؟ شنو اخوته؟ باسل. اصير بطولك، اصير بطولك، شو تريد؟ ما تصير بطولة. شو تريد هسه؟ غير كل شي تريد؟ تعال اضربني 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 حتى ترتاح. لا انت تعبت حيل، فدوى اروح لك. يعني انت ما تحترم؟ فدوى اروح لك. لو تقعد نكمل البرنامج، لا ماكو الله ياك ابو محمد، وعلي شو اسوي لك؟ استريح. فدوه كلبت. عمي لا تحكي وياي، لا تموت. انت بعد لك اربع حكايات. انا طالع راح انطلع. طبعا كل من يعمل باصله، بس اقول لك هاي الحكاية. شنو؟ كل من يعمل باصله. لا اي والله. لا لا قصرت. جيبوا وين والله قصرت انا. لا. خابرتني زميلك قبل- خابرتني، قلت لي زيدك، كاظم زيدك، عندي زميلك، برنامج زيدك. اريد تجيب وياك ضيف، قلت لك أيوة، راح صحيح، اجيب صحيح، صحيح. حبيبي واخوي وعزيزي صحيح. فائز. إيه. وقلت له انا خابرتك قلت لك امر عليك لو لا؟ صحيح. خابرت قلت لك امر عليك لو لا؟ إيه، إيه، قلت لي. باسم قال لي لا قريب علي، انا راح ليس اجيبه. بداني دروح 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 ليش صحيح؟ شنو هاي؟ لك صدق الحجار ما تعجبك تفشخك. لا شنو؟ يا اخي موتتني. اطلع السيد فدوه. يعني الا تنهان؟ لا فدوه. الا تنهان؟ لا فدوه. لا فدوه. يطلع. لا شنو والله هو موتني؟ يطلع، والله هو يطلع. يا اخي خليه يطلع. والله هو يطلع. يا اخي خليه يطلع. والله هو يطلع استريح. جيبوا لي الفنانة من وراء اديبه، ست اديبه. لا استريح استريح فاز استريح. أخي معلش. غير صاحبك، لا تخلينا نحكي. بس هو قاعد غير صاحبك 24 ساعة انت وياه. ويا بس بطني. هاي شنو هاي؟ صاحب لك واحد بطولك شي تنزل ابو حنش الطويل مسوي نفسه فنان براس العالم. استنى، ليش ضربت الميز يا باسم لا أنا عادل إمام براسي. باسم لا تهدد، انا باوع اذا ما احكي ويا فائز فتربطني علاقة بفائز. شنو العلاقة؟ انت احترمت علاقة؟ ضربني. احترمت. انت مقدم لا مقدم وتحكم لا تحكي فائز. خلينا نقول لك كاميرا خفي. ليش تضحك انت؟ ليش تضحك؟ شايف بيك إيش؟ كبير كبير. والله العظيم. تصوير شباب صفقوله. كبير نجم نجم للامانة والتاريخ استاذ باسم. بس لحظة بس لحظه، انا دعيت من الله تكمل هاي الحلقة على خير وما اسمع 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 اسمع، ابداعت عافيتك إيه. بالمسرح من كنت اخذك على صفحة. هنا شوي يعلى، هنا شوي يعلى. شو اقول لك؟ لا بروح. شوي يعلى هنا. بروح لك، شو اقول لك؟ والله يعني بالمسرح. اقول له انت استاذي، اعطيني شنو نقاطك عليه بالقران. والله. بالقران. نجم. وهذا هو نجم. موجود. ولا تعتبر لا تعتبر هذا الحكي اساءه لو فد شيء، بس احنا جاي احنا ردنا احنا انت ردنا تدري نرفزك. شنو؟ احنا ما جبنا نجم من هذا البرنامج، بالمناسبة البرنامج اسمه بين كاظم وباسم. باسم، مو اسمه نجوم رمضان. زين، هذا البرنامج جبنا النجوم اللي الناس تحبهم، انت الك احترام. monitor. يا جماعة رحنا مكان، المكان تعرضوا به سيارة كان بها فائز الى اكثر من مضايقه، بالقران المجيد كل احنا وياه فائز اللي يطلعنا، مجرد يشوفون فائز. بطل، بطل. فائز فائز. نجم وفنان. فائز استاذي وقدام الكل، قدام الكادر. بس راد يكتبك كل الحين. الكادر راد يقولون يشهدون بهذا الموضوع. فائز انا قايل لك انت استاذي ولا لا؟ اي والله. وهسه قدام الجمهور أي والله. العراقي كله أي والله. والعرب واي واحد يشوفني. أي والله. استاذي خبرته اطول مني، له حضوره القوي جدا بالمسرح، بس انا حكيت وجهه نظر صحيحه الباسم بدون شقه. قلت يعاب على بعض المنتجين واداره المسارح اللي يشتغل بها فائز يحتاج له neck mic، لان هو إيه، المايك عالي مال حجمه المسرح. يعني يكون المايك اعلى، فقفشات عنده رهيبة وقويه وصاحب ارتجال على المسرح، بطل بطل بطل، استاذ واخويا. استاذ فاز، كلمة للجمهور شو تقول لهم؟ ونبث هاي الحلقة لو ما نبثها؟ لا بثوها. حلوة؟ إيه، شرفك؟ حلوة والله حلوة. رحم الله. إيه. هذا ظلت عندك حوصله. اقول لهم تسكت؟ بعد لا وروح ابوك خسوات الدم. لا احكي احكي فايز، احكي. احكي فاز، كلمة اخيرة للجمهور. اي بالقران لا وروح. لا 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 يلا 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 لا، ثبت. اقول لهم كل عام وانتم بخير ورمضان كريم عليكم وعلينا وعلى الشعب العراقي، والقناة هاي الحلوة الجميلة من كادرها المديرها تبقى قناة حلوة ولطيفة. واخويا استاذ حبيب قلبي. هاي ايدك بالله. باسم. حبيبي. استاذ. كل عام وانتم أستاذ، الف أستاذ. خير. والله يكون بعون الضيف الجاي. حبيبي. في ما لا يا مسافري. ادري فائز انت ايش قلت لروحك من قالوا لك برنامج كاظم وباسم؟ ما قلت يصير النوم شلته خطيه خرب بيت شلته. تحياتنا لك، ربي يحفظك يا سنفور يا بطل يا خلوق يا قرفه، قرفه انت تعرف شنو هي. تحياتنا لك حبيبي. جمهورنا خليكم ويانا باكر من برنامج بين كاظم وباسم. مصرف الشمال للتمويل.